صباح الخير أو مساء الخير أينما كنتم. في الفيديو ده هنتكلم عن التغذية السليمة لطيور البادجي، وإزاي تقدر تقدم لهم نظام غذائي متوازن، وإزاي تساعدهم يعيشوا حياتهم البرية جوه القفص. أول حاجة في البرنامج هي الخضار والفواكه. الخضار زي الخيار، الخس، الجرجير، الجزر، وده بنقدمه مرتين في الأسبوع. الفواكه زي التفاح والكنتالوب والكمثرى، وده هتقدمه مرة واحدة بس في الأسبوع. طب ثواني، هي الفاكهة والخضار دول هيفيدوا عصافيري بإيه؟ الفاكهة والخضار دول يا مريم فيهم فيتامينات وحديد، وكمان الكربوهيدرات اللي مسؤولة عن تحليل الجلوكوز في الجسم وتحويله لطاقة. طب هو ليه أقدم الفاكهة مرة واحدة بس في الأسبوع إنما الخضار مرتين مع إن برضو الفاكهة مفيدة؟ سؤال مهم جدا جدا. أكل الفواكه بكميات كبيرة بتسبب مشاكل في الكبد بسبب الفركتوز الموجود فيها، بس في فواكه بيكون الفركتوز أعلى من نسبة الجلوكوز، وكمان في العكس. طب إزاي أقدر أعرف الفواكه دي؟ بصي، الفاكهة اللي فيها نواة من جوه بيكون فيها نسبة أعلى من الجلوكوز وأقل في الفركتوز، عكس ثمار البذور بيكون فيها فركتوز أعلى وجلوكوز أقل. يعني التفاحة فيها فركتوز أعلى من المشمش، والمشمش فيها جلوكوز أعلى وفركتوز أقل. تمام قوي. طب الحاجة التانية في برنامج التغذية إيه؟ الحاجة التانية هي وجبة البيض بالبقسماط. هنطحن البقسماط ونضيف عليه البيض المسلوق اللي لازم يكون مسلوق كويس جدا جدا على النار. إيه ده؟ غريب قوي موضوع البقسماط ده. ولا غريبة ولا حاجة. الوجبة دي فيها كمية مهمة جدا من البروتينات للعصافير بتاعتك، وكمان بتسهل على الأم تكوين السائل الأصفر اللي بيتعمل جوه معدتها علشان تأكل الزغاليل الصغيرة اللي لسه فاقسة من البيض. كمان بتساعد في نمو ريش الزغاليل. وخدي بالك، الوجبة دي بنقدمها مرتين في الأسبوع في فصل الصيف، إنما في الشتاء ممكن 5 مرات، بس مش أكتر من 3 ساعات جوه القفص وبعدين نشيلها. معايا ولا مع ناس تانية؟ لا معاك. طيب، تالت حاجة العيش المبلول، ويكون بكمية قليلة جدا عشان ما يسببش السمنة لطيورك. رابع حاجة عظم الحبار أو السيبيا، ده بقى بيسموه كالسيوم الطيور، لأنه مصدر رئيسي للكالسيوم وفوائده كتيرة قوي قوي. معقول عظم الحبار مفيد للدرجة دي؟ طبعا، ده بيحمي عصافيرك من أمراض كتيرة قوي ممكن تصيب عظمهم، وكمان بيمنع احتباس البيض داخل الأم، وده بقى بنقدمه بشكل دايم، يعني صيف شتاء موجود. تمام. بينا على خامس حاجة. خامس حاجة القمح المنقوع، مهم جدا لعملية التخصيب لأنه بيزود فرص وجود البيض المخصب، غير كمان إن القمح بيساعد على الهضم وبيفيد عصافيرك بفيتامينات كتيرة قوي. رقم 6 في النظام الغذائي بتاعنا هي الخلطة بتاعتهم العادية، بينيكم ودنيبة والفلارس، ودي موجودة طول اليوم وطول السنة في القفص بتاعهم. آخر حاجة معانا الفيتامينات، ودي مهمة أوي لصحة عصافيرك، زي فيتامين ألف د ه والأملاح المعدنية، وفيتامين ه سيلينيوم، ودول بيتحطوا في المسقة بتاعت المية مرتين في الأسبوع، والمية تتغير يوميا وقت الفيتامينات دي. طيب يعني أنا أقدر أنظم كل ده إزاي؟ يعني أقدم إيه؟ إمتى؟ بصي، أنا عامل جدول كده بنظم فيه الوجبات دي. يعني مثلا يوم السبت بيض بالبقسماط وعيش مبلول وخلطة الحبوب الرئيسية اللي عارفينها. يوم الحد خس، جرجير، عيش مبلول، أملاح معدنية، وطبعا الخلطة الرئيسية. يوم الاثنين قطعة صغيرة قوي من التفاح لكل قفص، زائد القمح المنقوع، زائد الخلطة بتاعتنا. يوم التلات بيض بالبقسماط، عيش مبلول، زائد الخلطة بتاعتنا هي تكلف شر. أنا عيني فيه من بدري. بالهنا والشفا. يوم الأربع قمح منقوع، زائد فيتامين ه سيلينيوم، زائد خلطة الحبوب بتاعتنا. يوم الخميس بيض بالبقسماط، عيش مبلول، خلطة الحبوب بتاعتنا. يوم الجمعة فيتامين ألف د ه، زائد خلطة الحبوب اللي هي فلارس وبينيكم ودنيبة. حلوة قوي أنا هعمل النظام ده بقى عندي من بكرة. بس خدي بالك، الوجبات دي تتشال من قدامهم بسرعة، يعني آخرها 3 ساعات، والفيتامينات تتمنع وقت ما يكون في بيض جوه العش، لأن الأم بتشرب مية كتير في الوقت ده
ممكن كده يحصل لها تسمم، وكمية الخضار والفاكهة تكون قليلة قوي. كمان بنوقف خضار أول أسبوع بعد فأس البيض وبنرجعه تاني بالتدريج. آخر حاجة يكون الخضار كامل بالورقة بتاعته، عشان السقان دي بتكون فيها كمية ألياف غذائية معدة البادجي مش بتقدر تستحملها. تمام؟ تمام قوي قوي. لو عجبك الفيديو واستفدت أي حاجة اعمل لايك واشترك في القناة واستنى الفيديو اللي بعده. واوعى تنسى الشير.